السلام عليكم ومرحبا بكم خوتي وخواتاتي الطلبه والطالبات ديال لوجيستيك وديال الترونسبور انترناسيونال. كنرحب بكم في هذا الدرس اللي غادي نتكلموا فيه على لا دوان، لا نشوفوا فيه لو ديكلارون دوان. شنو كيعني لو ديدوانمون، شكون اللي عنده الحق يديدواني، واش مول السلعه محتاج لشي اغريمون باش يديدواني ولا يقدر يديدواني السلعه ديالو بوحدو. دونك هادشي هذا كله ان شاء الله غادي نشوفوه، ومع حتى شنو هما لي فورمولير اللي كيخليونا اننا نقدروا نقوموا بهذه العمليه ديال الديدوانمون. دونك نبداو بسم الله على بركه الله. اول حاجه لو ديكلارون اون دوان اشنو كيعني؟ لو ديكلارون هو واحد لا بيرسون فيزيك و مورال. بيرسون فيزيك يعني انسان بحالي بحالك بحال اي واحد، يعني كتلاقى كنهضر معاه، سي اون بيرسون فيزيك. مورال فهو كتعني الشركه، كتسمى بيرسون مورال. s'occupant du dédouanement des marchandises présentées ou déposées en douane. Alors le dédouanement, شنو هو le dédouanement؟ هو l'ensemble des formalités à effectuer par le déclarant. ومجموعه من العمليات اللي خاص يقوم بها اللي عليه ديكلاري السلعه، لان ديكلاري انك تقوم بالاخبار فما كافيش، سي با سوفيزون. ديكلاري سي لو ديبو دي زوبيراسيون، يلاه هذيك يلاه البدايه. كاينين دي فورماليتي اللي كيتمثلوا في الديدوانمون اللي خاص لو ديكلارون يكون كيعرفهم واللي متوجب عليه انه يقوم بهم. Donc soit client, soit un professionnel qui a un agrément اللي يخليه أنه يقدر يقوم بالديدوانمون بوحدو. Donc présenter ou déposer en douane. علاش قلنا هنا déposer؟ ملي كيكون لو كا par exemple ديال une importation ou le transporteur ملي كيوصل le lieu de destination convenu selon l'Incoterm فهو كيديبوزي مثلا السلعه لمرسى ماروك، ولا كان في الحاله ديال الترونسبور روتيي فكيديبوزيه في لي مياد اللي هما لي سوسيتي اللي عندهم دي ماغازان سو دوان، ولا مثلا في الحاله ديال الترونسبور ايريان فكتكون لاغام. دونك ديبوزي اون دوان agissant pour son compte ou pour celui d'une autre personne. Donc يا اما هو اللي كيدير التدوانمون ديالو راسو، او لا فكيكون شي واحد اخر هو اللي مكلفه بانه يدير التدوانمون. وفي هذه الحاله كنهضروا على لي ترانزيتير professionnel. Ensuite, il est responsable envers les autorités douanières de l'exactitude et la sincérité des renseignements fournis dans une déclaration en douane. فهو مسؤول على جميع المعلومات اللي غادي يكتب على ديك السلعه، فهو مسؤول على ليكزاكتيتود ديالها وعلى الصدق ديالو في هذاك الشيء. يعني في الوزن ما غاديش يكون عنده مثلا جايب 200 طن ديال الزرع مثلا ويكتب لهم يلاه 150 وشي حاجه بحال هكا، لان هاد الشيء هذا كيتراقب من قبل لا دوان، و الا اكتشفوا بان كاين شي مخالفه هكا اون انفراكسيون فالانسان كيخلص عليها. فالديوانه من الخدمه ديالها هي انها كتراقب، فهما كيطلبوا ديما لي فاكتور باش كيكونتروليو هادشي هذا. فعندهم بزاف ديال لي زاليمون. اول حاجه فهي لا فاكتور الانفويس اللي فيها كنلقاو لينكوتيرم، كنلقاو لو بري بالدولار بالاورو بالدرهم، كتكون عاوتاني لا ليست دو كوليزاج اللي كيوريوك كل ارتيكل في اين امبالاج محطوط. مثلا
جبتي 11 كولي ديال الستيلوات مثلا من لاشين، ف سي امبورطون بور لا دوان ملي كيجي الانسبكتور دو فيزيت باش يقلب، فما كيبقاش يحل عشوائيا، يعني كيشوف ديك لا ليست دو كوليزاج وكيراقب، كيعرف بان الكولي رقم 1 ففيه قده وقده، الكولي رقم 2 قده وقده. الى لقى سلعه زايده فسي اون انفراكسيون، الى لقى سلعه ناقصه فسي اون انفراكسيون. الى لقى سلعه زايده فغتخلص عليهم، تخلص غرامه اولا تردهم لمولاهم. فالمخالفه هنايا كتكون هي اون فوس ديكلاراسيون دو نومبر، يعني ما ديكلاريتيش العدد الحقيقي. اولا مثلا انت مديكلاري بانك جايب مثلا تيسو قماش، ملي كيفتح كيلقى كيلقى مثلا الذهب، فهذه اون مارشانديز نون ديكلاري، انفراكسيون، مخالفه، غرامه. دونك فوالا لو ديكلارون فهو مسؤول و envers les autorités douanières، وخاصو يعني يدير هذيك الديكلاراسيون ديالو بكل صدق باش يتجنب المشاكل. هنايا السؤال اللي كيتطرح بزاف هو واش الانسان اي واحد يقدر يديكلاري مثلا تكون شركه يلاه باديه ومازال ما عندهاش فلوس باش تاخذ ترانزيتير، باغا توفر، اولا واحد بغى يديدواني راسو مثلا، واش هو محتاج لواحد لاغريمون؟ الجواب هو لا، ما محتاج لوالو، يقدر اي واحد يديدواني راسو، ما محتاج لاي رخصه، ولكن محتاج لجوج حاجات. اولا لي دوكيومون بور جوستيفيي دو سا كاليتي دو بروبريتير، هنا كتكون لا فاكتور مثلا. ولكن اشنو خاصو يدير؟ فهو خاصو يتقدم لا دوان و il doit saisir et valider les déclarations. Bien sûr هنا ما غاديش تمشي عند لا دوان وتعطيهم وراق، نو، tu dois passer par procédé informatique اللي كيعطيوك واحد لا كلي سيرتيفيي كونفورم à l'administration، هي PKI. فدونك هنا ensuite يقدر الواحد يديكلاري السلعه ديالو بوحدو، et il est responsable envers les autorités douanières de l'exactitude ديال لي رونسينيمون اللي كيديرهم في هذيك الديكلاراسيون. يقدر اي واحد يديكلاري، خصو يكون كيعرف لي ريجيم دوانيير، خصو ما يغلطش في الوزن، ما يغلطش في بزاف ديال الحاجات، ما يغلطش في الديزينياسيون ديال المارشانديز، ما يغلطش في الكود ريجيم. دونك هادشي علاش بزاف ديال الشركات كيمشيو عند لي ترانزيتير، لان ملي كتكلف سوا ترانزيتير سوا كونطابل سوا ترانسبورتور سوا كوا كو سوا، فالانسان كيشري راحه بالو. يعني دابا ندوزو نشوفو لي بيرسون بوفون فير اكت دو ديكلارون اون دوان اللي يقدروا يديدوانيو السلعه. شكون هاد الناس؟ اول واحد هو لو بروبريتير ريال دو لا مارشانديز، يعني مول السلعه بالصفه ديالو، هو انه مول السلعه. كيفاش الديوانه غادي تعرفوا بانه هو مول السلعه؟ فكي جوستيفيي دو سا كاليتي دو بروبريتير par des documents اللي هما par exemple facture, titre de transport, connaissement maritime, etc. Donc كاين le propriétaire اولا le mandataire exclusif ديال هذا البروبريتير، واللي هما شركات. ما كنهضروش على دي ترانزيتير اللي بوحدهم عندهم انتيتي مستقله، نو، فهادو لي مونداتير هما شركات عندهم سيرفيس ترانزيت وعندهم ان موندا اللي كيخولهم انهم يديكلاريو في الديوانه. عندنا aussi les transitaires agréés en douane où normalement ils agissent pour le compte du propriétaire réel de la marchandise، وهو وسيط معتمد هو اللي كيكون بين مول السلعه ومول الديوانه. انا كنهضروا على الاكسبير. عندنا les personnes réputées propriétaires des marchandises، فهنا كنهضروا على les personnes qui sont considérées
comme des proprios de la marchandise, بحال les transporteurs des marchandises, بحال les voyageurs et les frontaliers. Ou d'autres personnes titulaires d'autorisation de dédouaner des marchandises liées à leur activité. Par exemple, شركات اللي كدير déménagement par exemple من المغرب l'international. Donc فهما عندهم une autorisation douanière. Donc هاد الناس هادو كاملين فهما يقدروا يديكلاريو العمليات ديالهم ديال التصدير والاستيراد لا دوان.